السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم يس بي تي بي شانيل. لأنها منكم وإليكم ونزولا لطلب مجموعة من المتتبعين للقناة، فقد قررنا إن شاء الله بدعم القناة ببعض الفيديوهات من أجل شريحة للمبتدئين في كل مجالات البناء والأشغال الكبرى وكذلك الطرقات. وأول مجال ارتأينا البدء به هو مجال كهرباء البناء، وسيكون على مراحل، ولكل مرحلة سنخصص فيديو مبسط يتمكن كل مبتدئ وراغب في إنجاز تصميم الكهرباء أي بلان ديلكتريسيتي avec les schémas unifilers de A à Z. أفضل يعني طريقة ممكن نبداو بها ولا تنفضل أن نحددوا المراحل المتبعة في هذه السلسلة قبل البدء، بحيث المرحلة الأولى تخص لا ليكتور بريباراسيون دي فيلا سور اوتوكاد، يعني كيفاش نقراو واحد البلان ديال الفيلا هو مثلا، وكيفاش نبريباريو البلان ديال هاد الفيلا باش نخدموا عليه من بعد البلان ديال الالكتريسيتي. هذا هو موضوع الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. الفيديو الموالي غيكون عنده علاقه كومون كريي دي كالك ديليكتريسيتي سور اوتوكاد، يعني هذوك لي كالك ديال الالكتريسيتي كيفاش بريباراسيون ديالهم، كيفاش نوجدوهم على حساب لي تيب دو لين، على حساب لي كولور، على حساب لي ديفيرون سامبول اللي غنخدموا بهم مثلا ديال الكليراج ولا ديال لي بريز انسي دي سويت. الفيديو الثالث غادي يخص لا ليجوند ديليكتريك، la légende électrique sur AutoCAD. Comment créer la légende électrique avec les symboles, avec les calques, avec les blocs et ainsi de suite. على حسب l'échelle، على حسب بزاف لي تروك اللي ممكن نشوفهم ان شاء الله بواحد الطريقه مبسطه. الفيديو الرابع غادي يكون كومون ديسيني، يعني دابري لي دوني اللي توصلنا عليهم من الفيديو الاول والثاني وغادي والثالث، غادي نوصلوا كومون ديسيني واحد بلان ديليكتريسيتي ديال فيلا سور اوتوكاد، يعني دابري لي دوني اللي توصلنا عليهم من الفيديو الاول والثاني والثالث. الفيديو الخامس ان شاء الله غادي نتكلموا على لي شيما يونيفيلير ليكليراج ديال ليكليراج، وكاين فيديو السادس غيخص كومون كريي لي شيما يونيفيلير ديال لي بريز. الفيديو السابع هو اللي غيكون يجمع بيناتهم مع ديتيرميناسيون ديال لي ديجونكتور ديفيرونسيال ولا لي انتربتور ديفيرونسيال، ou en même temps comment déterminer les sections de câbles alimentant هذيك الطابلو الكتريك ديال هاد لا فيلا مثلا. هادو هما لي زيتاب اللي بان لي انا ممكن نعطيوهم بوغ ان ديبيتون في الالكتريسيتي، وغيمكنوه باش يصايب بلان ديالو دو ا ا زد بدون اي مشكل ان شاء الله. في نبداو اول ايطاب. اول ايطاب تكلمنا عليها هي لا ليكتور ديال لو بلان. لا ليكتور ديال لو بلان نورمالمون اون فوا تنتوصلوا بلو بلان دارشي دارشيتكت، يعني ديال كيلكو سوا داك البلان دارشيتكت، كان فيلا ولا كان ايتابليسمون ريسيفون بوبليك ولا كان ايموبل ولا كانت ابارتمون، كيلكو سوا ليسونسيال خاصنا نديروا لا ليكتور ديالو باش نعرفوا لو تيب ديال ليكليراج المناسب ليه. مثلا الا كانت ايموبل وفيه مثلا ايزاج بيرو، غيكونوا فيه بيروات، اوتوماتيكمون غيكون فيه واحد الفو بلافون. فو بلافون اما غنخدموا بلي لي سبوت ولا غنخدموا بدوك البولات الكاريي اللي تيكونوا في مثلا في الشركات، وهذا ما يمكنش نستعملوا نفس لي سامبول بالنسبه للفيلا انسي دي سويت. يعني هنا يعني خاصنا ديجا نقراو لو بلان ونعرفوا واش عندنا الفو بلافون او لا ما عندناش، يعني خاصنا نشوفوا لي نيفو ديال لي بلان ونشوفوا تلاكو. نبداو على بركه الله. اول بلان هذا خدينا غير هو هذا ستاند بلان اللي غير اتيتر ديكزامبل خديناه كوم فيلا. مثلا عندنا لونطري فيها 6 لي مارش، غنوصلوا لي نيفو ديال عندنا لونطري ديال هاد لا فيلا. اغوش ادروات عندنا صالون ماروكان وعندنا سيجور، عندنا هاد الهول، ابري عندنا صالون اوروبيان اغوش، وعندنا لا كويزين والطواليت صال دو بان. مثلا ليسكاليي اللي غيوصلوا للنيفو بروميير ايطاج، مثلا ليطاج. اون فوا غنوصلوا ليطاج لهاد النيفو غنلقاو ادروات، غنلقاو طواليت بجنبها كاينه لا كويزين، كاين شومبر 3، كاين الصالون اون فاس، غنلقاو شومبر اون ادروات هنا، سيجور
غنلقاوه تا هو بجنبهم. يعني هذه هي لا كونسيبسيون اللي عندنا. يعني عندنا الريد شوسي او ليطاج فقط. يعني بالنسبه لي فاصاد هما هادو اللي تتشوفوا، حنا ما تيهموناش لي فاصاد كثر، ما تيهمنا لا كوب. لا كوب اللي عندنا هي هذه. يعني تنشوفوا لي نيفو اللي قلنا ريد شوسي و بروميير ايطاج، وتنشوفوا لا كوب. لا كوب علاش؟ باش تنشوفوا واش عندنا فو بلافون او ما عندناش. هنا ما عندناش فو بلافون، وبالتالي غادي نستعملوا غير لا ليجوند نورمال ديال الباتيمون اللي غادي ممكن يكونوا سون دي بلافوني. غنستعملوا دي بلافوني ودي هوبلو. بلافوني في لي زون دروا اللي غيكونوا سيك ما فيهمش ليميد، ما فيهمش ماشي هما لي تيراس مثلا ولا بلاصه اللي فيهم الماء. البلاصه اللي فيهم الماء تنديروا لي هوبلو ايطونش مثلا، ولا هوبلو ايطونش مورال اي انسي دو سويت. وممكن نستعملوا دي بريز نورمال، بريز فورس، ممكن نستعملوا دي بريز تليفون، بريز تلفزيون، نقدروا نستعملوا الانترفون والسونيت مثلا. هادو هما اللي الحوايج ممكن نستعملوا في لي تيب ديال اما ابارتمون ولا تيب فيلا. يعني غالبا هادشي اللي تيكون تقريبا. غادي نرجعوا هنايا البروميير الريد شوسي بلوتو. الريد شوسي كيف سبق لينا دابا حنا درنا لا ليكتور ديالو، عندنا واحد اللوكال تكنيك هنايا، يقدر يكون دو لوكو تكنيك. المهم هذا غادي نقدروا نحطوا فيه نديروا فيه طابلو الكتريك. يعني طابلو الكتريك ممكن نحطوه في هذا اللوكال تكنيك. هذا ممكن يستعملوه المتر دوفراج، ممكن مول الشي كما تنقولوا، ولا مول الفيلا ممكن يستعملوه اوطون كان دي باغا يحط فيه الباجاج ديال اللي عنده الحوايج اللي ما عنده به غرض، ولا الحوايج ديال المانتونونس ولا ديال النظافه يقدروا يحطوا هنا. المهم ما عليناش، حنا دابا عندنا الكونسيبسيون هي هذه، وهذا غتكون فونتين. يعني غالبا غتكون فونتين هي هذه. المهم دابا حنا درنا لا ليكتور غروسو مودو ديال هذا البلان. اول حاجه خصنا نبريباريو هذا البلان. تنشدو حنا باش نخدمو. اول حاجه تنكوبيو البلان دارشي، سوا تنحطو البلان دارشي ديالنا في فيشي اخر ونخدمو عليه من الاحسن. وفي حاله ما الا فتحناه في فيشي اخر تنكوبيو، تنخليو نغارديو لوريجينال هو هذا باش ترجعوا ليه خطره الا احتاجينا شي انفورماسيون. ومن بعد تنكوبيو. اون فوا تنكوبيو الفيشي ديالنا تنحيدوا لي كارت اللي ما عندنا بهم غرض. بحال مثلا هذا الكارت ديال الكوتاسيون ما عندنا به غرض، غادي نمشيو غنطفيو الكوتاسيون. احنا طفينا الكوتاسيون، ما بقاش عندنا هنا الكوتاسيون. مزيان. دابا هنا ملي حصلنا على هذا البلان هذا سون كوتاسيون، يعني بري ما فيه لا اشور. يعني حيت اول ايطاب تكلمنا عليها قلنا غادي نبريباريو واحد البلان، يعني وغادي نحيدوا منه لي زاشور، نحيدوا منه الكوتاسيون، وغنقادو ميتر اون ايشيل، غنقادوه بليشيل ديالو. حيت بارفوا كاينين دي زارشيتيك تيخدموا بالمليمتر، ستادير 1 متر غادي يعطيو 1000. بغاو يديروا فونيتر ولا واحد فونيتر في 1 متر غيديروا فيه 1000. بحال غيبان لنا بحال الا جدنا درنا لي كوتاسيون ولا بغينا نديروا لي ميزور غادي يعطينا 1000 اونيتي، وبالتالي غيبان لنا لو بلان كبير بزاف. حنا ملي تنخدموا بليشيل 1 سنتيم غادي نحاولوا 1 متر غنعطيو 20 سنتيم مثلا شرجم ليبيسور ديالو 20 ولا الميغ ليبيسور ديالو 20 سنتيم غنعطيو 0.2. ستادير هذيك السون تنقسموها على ديما تنقسموا على 100. يعني 20 ديفيزي بار 100 غتعطينا 0.2 انسي دو سويت. يعني اي اونيتي بغينا غنقسموها على 100. بغينا عندنا واحد مثلا لنفرض خدمنا هذا البلان، لقينا اول حاجه غنفيريفيوها هو نورمالمون لي ميغ من هنا لهنا شحال لقينا هنا 0.25. يعني مزيان اليشيل. كون ما كانش اليشيل غادي يبان لنا مثلا 1 متر مثلا درجه ولا شي ميغ، هذا غادي يبان لنا فوا 1000 غتعطينا 250 او ليو دو 0.25. يعني حنا ملي تكون لنفرض عندنا ديسان مخدوم مليام، يعني بالمليام تنحاولوا نديكومبوزي، تنقادوه نبريباريوه بحال هكا تيوجد لينا بحال هكا. من بعد تنديكومبوزيوه وعاد فاش تنقسموا على 1000 لنفرض غادي ناخذوا اكزومبل مثلا، اكزومبل غير اتيتر ديكزومبل مثلا هو هذا.
بريباراسيون. مثلا المره الاولى تيكون عندنا فيشي هو هذا، قلنا تنحيدو منه الكوطاسيون ما عندنا بهم غرض. من بعد الديسان المره الاولى كيفاش قداش غادي يكون الديسان؟ غادي يكون قلنا فوا 1000. المره الاولى غادي يقدر مثلا بارفوا تيكون 1000. غيكون بحال هكا. يعني انا اللي جيت هنا درت كوطاسيون غنلقاه 250 يعني هو الاركيتكت صيفطوا لي بهاد ليشيل. انا اش غادي ندير في هاد الحاله؟ غادي نرجعوا ليطا انيسيال ديالو اللي ممكن نخدم بها انا. غادي نسيليكسيونيه ومن بعد نعطيه البوان دانسيرسيون خديتو هي هادي، و الفاكتور ديشيل غادي ندير 1 ديفيزي باغ 1000. غيرجع ليا الديسان ديالي هو هذا. ملي غيرجع ليا الديسان ديالي دابا هادي هي ليطا اللي غادي نبداو بها حنا الديسان ديالي. اولا ها هو البلان وجدناه، حيدنا منه لاشور لي زاشور، حيدنا منه قادينا ليه ليشيل ديالو. دابا غادي نقادو نديرو ميز لا ميزاجور ولا ميزون باج بليتو. لا ميزون باج يعني حنا ما محتاجينش لي كوب، ما محتاجينش هاد لي ديتاي، وبالتالي اشنو هما الحوايج اللي غنحتاجو في هاد البلان؟ غنحتاجو هاد الفونداسيون بور لانستون ما غنحتاجوهاش، نقدروا نحتاجوها من بعد ملي غنبغيو نديرو بلان ديال ميز على تير. ليسونسيال عندنا حنا هاد لي كوب، هاد لي فاصاد ما غنحتاجوهمش، ما غنحتاجوش هاد لي ديتاي. وبالنسبه لينا ما يمكنش ندفعوا لي كوب مع هاد، يعني حنا محتاجين هاد لي دو نيفو. وغادي نديرو كارتوش ديالنا هنا اكوتي. بليتو نحطو هنا كارتوش ديالنا. نقدروا نديرو لا ليجوند بجنبها، مثلا نديرو حنا ليطاج هنا، نحطو هاد ليطاج هنايا في هاد النيفو هذا. حنا غير نورمالمون بو الي بلي فيت هادشي خدمناه بهاد الطريقه. نورمالمون راه ممكن نخدموه بطريقه احسن، ولكن بحكم الوقت ما مساعدناش باش ندخلو في لي ديتاي وهذا. سمح نحيدو بعدا هاد لي كوب ما عندنا بهم غرض باش ما يبانوش لينا عاوتاني يبرزطونا في لا ليكتور من بعد. ولا اذا كان هو مدخلهم في كالك هنا بون فوالا ما عندنا بهم غرض. تقريبا البلان جاهز هنا. اش خاصو لا ليجوند. لا ليجوند دابا درنا البريباراسيون ديال البلان، غادي نمشيو نكتبو، نقدروا نخدموه باي ايش. مثلا هنا بلان ديال هذا لو تيتر ديال كونستركسيون دين فيلا هي هذه. هنا هذه الكارتوش، يعني كارتوش ديال الاركيتكت. نقدروا نورمالمون خصنا ناخذوا الكارتوش ديالنا هذه نقادوها. المهم حنا نديرو لا ليجوند هنا نبريباريو. حنا دابا سي با لا بين نبريباريو لا ليجوند بور لانستون، ولكن اول خدمه ديالنا قلنا هي لا ليكتور دو بلان ونقادو لا ميزون باج. قادينا لي شيل، قادينا المسائل، غنبداو نديرو لا ليجوند. ومن بعد لا ليجوند غنبداو نخدمو كل حاجه بحدها، يعني غنكريو لي كالك ديالنا، غادي نكريو هذا. شكرا على الانتباه ديالكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله اللي غيكون تحت العنوان ليكتريسيتي 2 بريباراسيون دي كالك. ان شاء الله على بروشان فيديو. ما تنساوش تدعمونا باللايك وتابوناو في نوتر شين اي اس بي تي بي شانيل، وتبارطاجيو لي فيديو ديالنا ان شاء الله اللي غيكونوا في هذه السلسله ديال ليكتريسيتي مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. شكرا على الانتباه ديالكم.